بشهر رمضان مرة واحدة. بدهم هيك 1000 سنة وخلقت مع بعض عشان يعرفوا يهتدوا.